بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله فيديو النهارده هنكمل مع بعض شرح الميكانيكال فنتليتور، جهاز التنفس الصناعي. كنا اخدنا بارت 1، اتكلمنا عن الاسيستد كنترول مود، واخدنا كل حاجه تخص المود ده. مهم جدا تعرف فكره المود، الرسمه اللي بتعبر عنه، ايه مزايا المود ده وايه عيوبه. وهسيب لكم اللينك بتاع بارت 1 في صندوق الوصف. تمام. ان شاء الله فيديو النهارده هنتكلم عن ال SIMV مود، وهناخد برضو كل حاجة تخص المود ده. جاهزين نبدأ ولا ايه؟ مساء الخير يا جماعة، جاهزين؟ حد يرد جاهزين؟ ما انت لازم تردوا عشان اعرف هبدأ ولا مش هبدأ. جاهزين؟ جاهزين. طيب ال SIMV مود ده اختصار لي Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. طب انا عايزة افهم كده، ايه فكرة المود ده يا شباب؟ المود ده انا ببقى مظبطة الفنت على عدد محدد من المانداتوري بريس، يعني الفنت هيدي البيشنت عدد معين من البريس، عدد معين من الانفاس. مثلا انا بقول للفنت ده ادي للبيشنت 10 بريس في الدقيقة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بظبط السيتنج بتاعت الفنت، ان الفنت يدي ريسبيراتوري ريت 10 بريس في الدقيقة. يعني كده الفنت هيدي البيشنت ده نفس كل 6 ثواني، ما هم 10 أنفاس في 6 ثواني بتجيب دقيقة. تمام. فالمفروض ان الفنت يدي البيشنت نفس كل 6 ثواني. تمام. تمام. في المود ده بقى بيبقى مسموح للبيشنت ان هو يشارك ب spontaneous بريس بين المانداتوري. يعني ادي الفنت عطى للبيشنت مانداتوري بريس، يعني الفنت هو اللي عطى البيشنت البريس. تمام. المفروض البريس ده اللي هو المانداتوري بيتكرر كل 6 ثواني. في ال6 ثواني دول ممكن البيشنت ياخد spontaneous بريس، ممكن ياخد كذا بريس على حسب قدرته. يعني الخلاصة ان البيشنت في المود ده بيبقى قادر ان هو يشارك بسايكلز كاملة، بسبونتينيوس بريس كامل، ببريس كامل عبارة عن انسبيريشن واكسبيريشن بين المانداتوري. يعني هنا البيشنت بيشارك، البيشنت بيعمل مجهود، البيشنت بياخد سبونتينيوس بريس بين المانداتوري للاس اي ام في بيدي، على عكس الاي سي في مود يا دوبك البيشنت كان بيعمل انيشيشن بس. تمام. بيعمل انيشيشن بس، مش بيكمل البريس للاخر، والفنت يروح يكمل النفس ويدي مانداتوري بريس. يعني في الاي سي في مود البيشنت بيبقى معتمد اعتماد كلي على الفنت، لان الفنت هو اللي بيدي البريس. تمام. علشان كده لو اشتغلت مع حالة محطوطة على ACV مود، تمام، خلي بالك، يعني في ساعات ناس بتعمل سكشن وبتنسى انها توصل وصلة الفنت بالتيوبة، تمام، بالاي تي تي. فخلي بالك، عشان كده البيشنت ممكن يحصل له ارست، لان البيشنت بيكون معتمد اعتماد كلي على المود ده اللي هو الاي سي في مود، على عكس الاس اي ام في. هنا البيشنت معتمد اعتماد جزئي. تمام. بيبقى فكرة المود ده ان البيشنت بيشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري بريس للفنت بيديها. ركز معايا كده، الصور هي اللي هتوضح لك الدنيا. تمام. كنا اخدنا الصورة دي في الاي سي مود. تمام. اللي فوق خالص دي اول رسمة معانا، دي السبونتينيوس بريس اللي هو النفس التلقائي اللي البيشنت بياخده. قلت لك احفظ شكل السبونتينيوس بريس. تمام. اول ما بلاقي نيجاتيف بريشر يعني بيشنت افورت، لان انا عشان اخد النفس لازم يكون عندي نيجاتيف بريشر.
علشان الاير يتحرك من بره لجوه، من الهاي بريشر لللو بريشر. تمام. احنا قلنا الخط المنقط عند 5 ده هتلاقي الويف نزلت تحت كده. طالما نزلت عن 5، تمام، اللي تحت ده نيجاتيف بريشر. اول ما بلاقي نيجاتيف بريشر على طول البيشنت ايفورت. تمام. بقى ده سبونتينيوس بريس عبارة عن انسبيريشن اكسبيريشن. تمام. انسبيريشن زائد اكسبيريشن بيساوي سبونتينيوس بريس. تمام. وقلنا نحفظ شكل الويف بتاعة السبونتينيوس بريس. اما الرسمة التانية دي الكنترولد بريس، يعني ده البريس اللي الفنت هو اللي بيديه. تمام. وقلنا الفنت ايفورت بعبر عنه ببوزيتيف بريشر. تمام. لان الفنت هو اللي بيزق الهواء من الجهاز وبيدخله للبيشنت. بيزقه بايه؟ بوزيتيف بريشر. على طول اول ما بلاقي بوزيتيف بريشر بيبقى ده الفنت ايفورت. يعني عندك 5 اهي، الويف طلعت فوق، ده بوزيتيف بريشر، يبقى ده الفنت ايفورت. وقلت لك احفظ شكل الويف بتاعه الفنت. تمام. الرسمه الثالثه في الفيديو الاي سي مود ما رضيتش اشرحها، وقلت ان شاء الله اشرحها في الفيديو اللي جاي. تعالى بقى نركز مع بعض كده على رسمه الاس اي ام في مود. ركز معايا. الرسمه الثالثه اول ويف عندك اللي هي بين الخطين الزرقي ده، على طول اول ما بشوف الويف ده مش دي سبونتينيوس بريس؟ ايوه، انسبيريشن واكسبيريشن. طب عرفت ازاي ان ده سبونتينيوس بريس؟ على طول في نيجاتيف بريشر اهو. نيجاتيف بريشر يعني البيشنت ايفورت. تمام. وده بريس اهو عباره عن انسبيريشن واكسبيريشن. تمام. البيشنت اهو كتر خيره شارك معايا بسبونتينيوس بريس، شارك معايا بنفس كامل عباره عن انسبيريشن واكسبيريشن، على عكس الاي سي مود كان مجرد ان هو بيعمل initiation، يا دوب بيبتدي النفس. تمام. بعد كده الفنت في الوقت المحدد ليه راح عطى النفس بتاعه اللي هو المانداتوري. ما هو الرسمة او الويف اللي ما بين الخطين الخضر دول ده الفنت بريس. ليه؟ لان ده بوزيتيف بريشر. واحنا قلنا لان الويف فوق 5، قلنا اول ما بلاقي بوزيتيف بريشر ده الفنت ايفورت. تمام. بعد كده الفنت عطى المانداتوري بريس بتاعه في وقت فاضي ما بين المانداتوري والمانداتوري. يعني مثلا اما ظبط الفنت ده ان هو يدي النفس بتاعه كل 6 ثواني، في ال6 ثواني دول البيشنت بقى بيشارك بالسبونتينيوس بريس بتاعه. ممكن ياخد نفس، ممكن ياخد 2، ممكن ياخد 3. يعني بعد المانداتوري البيشنت شارك بسبونتينيوس بريس اهو تاني عبارة عن انسبيريشن اكسبيريشن. تمام. فدي فكرة يا شباب الاس اي ام في مود. تمام. طبعا ده احسن بكتير من الاي سي مود، لان هنا البيشنت بيبقى معتمد اعتماد جزئي على الفنت، لان هو بيشارك بسايكلز كاملة بجانب المانداتوري اللي الفنت بيديها. تمام. يبقى الخلاصة في الاس اي ام في مود ان البيشنت بيشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري. وهتكون نمت صح كده معايا. وتعالى كده نقارن ما بين الرسمة بتاعت الاي سي مود والاس اي ام في مود، علشان اول ما تشوف شكل الويف على الفنت تعرف اسم المود ده. تمام. يعني الرسمة الاولى ادي عندنا الصفر، طبعا اللي فوق الصفر ده بوزيتيف بريشر. تمام. واللي تحت نيجاتيف بريشر. تمام. بغض النظر عن الارقام دلوقتي. طب تعالى معايا. بوزيتيف بريشر على طول دي ايه؟ ده الفنت ايفورت. يعني اول ويف معايا دي مانداتوري بريس. تمام. بعد كده لقيت في نيجاتيف ديفليكشن، ده البيشنت ايفورت. تمام. بس ركز معايا، ده هنا مجرد ان هو عمل initiation، يعني ما كملش النفس للاخر، يا دوبك عمل inspiration وما كملش النفس للاخر اللي هو عبارة عن inspiration expiration. تمام. يا دوبك عمل initiation
والفنت راح عطى النفس بتاعه اللي هي الويف التانية اللي بعد النيجاتيف ديفليكشن. تمام. بجي انا اول ما بلاقي ان البيشنت يدوبك عمل انيشيشن للبريس وما كملهوش للاخر، تمام، والفنت راح عطى البريس بتاعه، ده على طول AC مود. احنا قلنا ان في AC مود ان يدوب البيشنت بيعمل انيشيشن بس مش بيقدر يكمل البريس للاخر علشان الريسبيراتوري ماسلز بتاعته ضعيفة، فالفنت بيروح يكمله النفس بتاعه ويديله مانداتوري بريس. تمام. الرسمة التانية ادي الصفر لقيت فيه نيجاتيف ديفليكشن، تمام، بجدال بيشنت ايفورت. دي الويف بتاعت السبونتينيوس بريس اللي هي عبارة عن انسبيريشن اكسبيريشن. تمام، اهو البيشنت شارك بسايكل كاملة. تمام. بعد كده لقيت الويف بتاعت الفنت اللي هي المانداتوري اللي هي تقريبا شكلها بيكون عامل زي المثلث كده، واحنا عارفين اهو بوزيتيف بريشر يعني الفنت ايفورت. تمام. بعد كده لقيت برضو spontaneous breath اهو عبارة عن inspiration expiration، بعد كده mandatory. طب هنا البيشنت شارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري بجداه SIMV مود. تمام. طب بعد المانداتوري عندك تاني اهو spontaneous breath كامل عبارة عن inspiration expiration. بجانا اول ما بلاقي spontaneous breath كامل عبارة عن inspiration expiration بين المانداتوري على طول ده SIMV مود. ناخد بالنا من الرسمتين ونقارن ما بين ال ACV مود وال SIMV مود. ال ACV مود البيشنت معتمد اعتماد كلي على الفنت، اما في ال SIMV البيشنت معتمد اعتماد جزئي على الفنت. الله اكبر عليك! ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ احنا قلنا في الاول ان ال SIMV مود اختصار ل Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. تمام. طب Intermittent Mandatory لان بيكون بين المانداتوري في spontaneous breath، كأن كلمة intermittent معناها متقطعة. تمام. synchronized intermittent mandatory ventilation. تمام. طب ايه حكاية كلمة synchronized ده؟ هنتكلم عنها بقى. عايزاك تفهم ان اهم ميزة في ال SIMV مود هو السينكرونايزيشن. طب يعني بقى synchronization؟ synchronization معناها التزامن. يعني التزامن يعني الفنت والبيشنت الاتنين بيشتغلوا مع بعض. طب انا هحكي لك دلوقتي سيتويشن. عايزه اقول لك حاجه، مثلا انا لو محدده على الفنت ان الفنت المفروض يدي للبيشنت نفس كل 6 ثواني. تمام. تمام. والبيشنت طبعا مسموح له ان هو يشارك بسايكلز بين المانداتوري. جه البيشنت بقى وحبكت ان هو ياخد نفس قبل المانداتوري ده مثلا بثانية، يعني المفروض الفنت يدي النفس في الثانية الستة، البيشنت جه اخد النفس بتاعه في الثانية 5.9 اخد الانسبيريشن. طب وعايز يطلع الزفير، عايز يطلع الاكسبيريشن. طب متخيل ان البيشنت بيطلع الزفير، بيطلع الهواء والفنت بيزق الهواء ويدخله؟ يعني انت متخيل انك بتنفخ حاجة وحاجة بتدخلك الهواء ده جوه؟ طبعا لو ده حصل هيحصل بين وديسكمفورت جامد جدا للبيشنت، وممكن يحصل كمان تروما لللنج بتاعت البيشنت. عشان كده الكلام ده مش بيحصل في ال SIMV مود، لان بيكون موجود فيه حاجة اسمها synchronization، ودي اهم ميزة بتميز المود ده يا شباب، هو السينكرونايزيشن. يعني ايه السينكرونايزيشن؟
بيقولك ان الجهاز بيحاول يطابق توقيت النفس الإجباري مع النفس المريض بيبدأه بنفسه. تمام، هنفهم دلوقتي خلاصة السينكرونايزيشن ان الاتنين بيشتغلوا مع بعض. تمام، مش بيشتغلوا ضد بعض زي ما قلت لك الاكسبيريشن طالع والنفس داخل. لا، هنا بقى السينكرونايزيشن الاتنين بيشتغلوا مع بعض، اللي هو المانداتوري بريس والسبونتينيوس بريس. تمام، ركز بقى معايا. بيقولك ان البيشنت لو اخد بريس قريب جدا من التوقيت بتاع المانداتوري بريس اللي هو الوقت اللي المفروض الفنت يدي فيه النفس، الفنت بيكون فيه سنسوري يا شباب. تمام، بيكون فيه حاجة كده موجودة على الفنت اسمها ويندو بريود، تقريبا بتكون متحددة نص الواحد ثانية قبل المانداتوري بريس. تمام، بيقولك والله لو البيشنت ده اخد سبونتينيوس بريس قبل المانداتوري دي بنص ثانية او بثانية، الفنت يروح يدي المانداتوري بريس مع السبونتينيوس بريس اللي هياخده البيشنت علشان ما يحصلش تضارب بين الاتنين. انا المفروض ان انا الفنت يدي المانداتوري بريس بتاعه في الثانية الستة، بس البيشنت جه اخد السبونتينيوس بريس في الثانية 5.5. الفنت بيكون فيه سنسور، سواء بيبقى حاسس بالبريشر بتاع البيشنت او بالفلو اللي بياخده، بيروح يدي المانداتوري بريس بتاعه مع السبونتينيوس بريس، يعني بيديه بدري عن الوقت المحدد ليه. طب ما الاتنين اهم، الاتنين اشتغلوا مع بعض ليه؟ علشان ما يحصلش ديسكمفورت للبيشنت، وده اللي بيميز الاس اي ام في مود. وده يا شباب اللي هو السينكرونايزيشن، تزامن، الاتنين شغالين مع بعض. انا المفروض ادي النفس في الثانية 6، لا، طالما انت اخدت نفس في الثانية 5.5 هروح ادي معاك المانداتوري بريس كأن عطيته في الثانية 6. باين عليك كده تهت مني. لا، صح كده معايا بقى وركز معايا. هسألك دلوقتي سؤال. هي الفكرة ان انا بشرح كل حاجة بالتفصيل علشان تفهم المعلومة، افهم. تمام، بس هو في اخر الفيديو اللي انا عايزاك تطلع منه تبقى عارف فكرة ال SIMV مود، تبقى عارف الرسمة بتاعته، تعرف ان اهم ميزة فيه هو السينكرونايزيشن، وتبقى عارف يعني سينكرونايزيشن، وتعرف مزايا المود وعيوبه. بس هي الفكرة ان احنا بس بنشرح الدنيا بالتفصيل عشان نفهم. تمام، هسألك بقى سؤال دلوقتي. ايه الهدف من السينكرونايزيشن؟ الهدف من التزامن ده سمعاك، برافو عليك. الهدف من السينكرونايزيشن ده ان ما يحصلش تضارب بين المريض والفنت، ان انا ما سببش بين وديسكمفورت وباروتروما اللي هي اصابة لللنج. ميزة السينكرونايزيشن مش هيحصل تضارب ما بين الاكسبيريشن بتاع البيشنت والبريس بتاع الفنت، فبالتالي مش هيسبب بين وديسكمفورت. بدي احط ببالك سينكرونايزيشن يعني الاتنين شغالين مع بعض، ماشيين مع بعض. طيب بدون سينكرونايزيشن ايه اللي ممكن يحصل؟ والله بدون سينكرونايزيشن بيقولك ان المريض ممكن يكون بيطلع زفير والجهاز يدخل هواء. انت متخيل ان البيشنت بيطلع زفير وانت بتزقله هواء؟ فانا كده ممكن اسبب بين وديسكمفورت وباروتروما للبيشنت. بجد بدون سينكرونايزيشن، احفظ كده معايا، بدون سينكرونايزيشن هسبب بين ديسكمفورت باروتروما للبيشنت. تمام، لان هيحصل تضارب بين الاكسبيريشن والمانداتوري بريس. المشكله بقى يعني في شغلتنا دي ان كل واحد فاهم ان هو فاهم، وكده مش ممكن يفهم. بالك بقى لو فاهم ان هو مش فاهم كده ممكن يفهم. حضرتك فاهم؟ لا مش فاهم. يبقى هتفهم. دلوقتي هاخد حاجة اسمها IMV مود.
طب اختصار لإيه ده؟ intermittent mandatory ventilation. طب ده زي ال SIMV، بس ال SIMV كان في الأول في S، كان في synchronized، أما ده IMV mode. طب ايه فكرة بقى ال IMV mode؟ ركز معايا. ال IMV mode ده مود احنا كنا بنستخدمه زمان، تمام؟ هو نفس فكرة ال SIMV mode، ان البيشنت يقدر ان هو يشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري، بس هنا مفيش synchronization. انا قلت لك ان ال SIMV mode اهم ميزة فيه هو السينكرونايزيشن. احنا زمان كنا بنستخدم ال IMV mode، دلوقتي ما عدناش بنستخدمه، بقينا بنستخدم ال SIMV اللي هو فيه synchronization، لان ال IMV ما فيهوش synchronization، مفيش تزامن بين البريس بتاع البيشنت والبريس بتاع الفنت، تمام؟ فممكن يحصل تضارب بين الاتنين. فال IMV mode كان بيسبب بين وديسكمفورت، وممكن يعمل لي كمان باروتروما لللنج بتاعت البيشنت، لان البيشنت ممكن ياخد spontaneous breath قريب جدا من التوقيت بتاع الفنت، والفنت يروح يدي النفس في الوقت المحدد ليه، وممكن اصلا البيشنت بيكون بيطلع الزفير بتاعه، فهو بيطلع زفير والفنت بيدخل هواء، فده ممكن يسبب بين وديسكمفورت للبيشنت، تمام؟ ما عدناش بنستخدمه دلوقتي. الرسمة هي اللي هتوضح كل حاجة دلوقتي. طب ركز بقى معايا في الرسمة الأولى. ادي الصفر طبعا، اللي فوق بوزيتيف واللي تحت نيجاتيف. ببص والله لقيت فيه نيجاتيف ديفليكشن، يعني ده البيشنت ايفورت، تمام؟ عمل انسبيريشن زي الفل وطلع فوق علشان يعمل اكسبيريشن. الاكسبيريشن ما كملش، تمام؟ الويف ما نزلتش للصفر، وهو لسه بيعمل اكسبيريشن لقيت فيه نفس مانداتوري. يعني انت متخيل اهو البيشنت بيعمل اكسبيريشن، بيطلع الزفير بتاعه، الفنت راح عطى النفس. يعني البيشنت بيطلع الهواء والفنت بيدخل على طول. ده ايه ده؟ رسمة ال IMV mode، اللي هو مفيش سينكرونايزيشن بين النفس بتاع البيشنت والنفس بتاع الفنت، بالرغم ان البيشنت بيطلع زفير الا ان الفنت راح عطى النفس المحدد ليه في الوقت، تمام؟ بعد كده والله البيشنت بعد المانداتوري بريس في سبونتينيوس بريس زي الفل، عبارة عن انسبيريشن اكسبيريشن، وسبونتينيوس بريس برضه عبارة عن انسبيريشن اكسبيريشن، بس هنا كمل الاكسبيريشن عادي. بعد كده الفنت راح عطى المانداتوري بريس، تمام؟ هو هنا ما حصلش تعارض علشان البيشنت اخد السبونتينيوس بريس بتاعه بعيد عن المانداتوري، تمام. بعد المانداتوري ما احنا عرفنا بقى الويف بتاعت المانداتوري بوزيتيف بريشر على شكل مثلث، تمام؟ بعد المانداتوري في برضو سبونتينيوس بريس، تمام؟ بعد كده في نيجاتيف ديفليكشن، تمام؟ البيشنت اخد النفس وملحقش اصلا يطلع الزفير، تمام؟ الفنت راح عطى النفس، تمام؟ فده ال IMV mode. نفس فكرة ال SIMV mode زي ما انتوا شايفين، البيشنت بيقدر ان هو يشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري، بس المشكلة مفيش تزامن بين النفس بتاع البيشنت والنفس بتاع الفنت. الفنت ممكن يروح يدي النفس في نفس الوقت بتاع الاكسبيريشن، تمام؟ مش شرط ان انا الاقي التعارض ده في كل الويفز، ممكن تلاقي في ويف او 2 او 3، تمام؟ طب الرسمة التانية، اول ويف عندنا مانداتوري، تمام؟ ده النفس بتاع مين؟ الفنت، بوزيتيف بريشر ومثلث. بعد كده والله عندي سبونتينيوس بريس اهو كامل، عبارة عن انسبيريشن اكسبيريشن. سبونتينيوس بريس بين المانداتوري على طول بفكر فيه ال SIMV mode.
تمام. طب ما انت ممكن تقولي ان انا اصلا اول ما بلاقي spontaneous breath بين المانداتوري المفروض افكر بين حاجتين IMV و SIMV، بس انا قلت لك ان IMV ما عدناش دلوقتي بنستخدمه، كنا بنستخدمه زمان، بس همشي معاك. طب ادي spontaneous breath بعدين mandatory، يعني inspiration expiration، يعني الحمد لله البيشنت بيكمل النفس بتاعه للاخر، تمام، وبعد كده الفنت بيروح يدي النفس بتاعه، في تزامن بين الاتنين، في synchronization. في ال SIMV الفنت مستحيل يروح يدي النفس في الوقت بتاع الاكسبيريشن بتاع البيشنت، تمام. يعني تلاقي حتى الويفز بتاعت السبونتينيوس كاملة بعد كده المانداتوري، على عكس الفوق كان الفنت ممكن يدي النفس بتاعه في وقت الاكسبيريشن. فعرفنا كده يا شباب ميزة السينكرونايزيشن، وعرفنا نفرق ما بين الرسمة بتاعت IMV والSIMV. لو نمتوا بقى نصحصح في اخر جزء، يعني ما عادش غير البسيط يعني، وجزء سهل خالص. طب دلوقتي هنتكلم عن الانديكيشنز، ايه الحالات اللي انا بستخدم فيها SIMV مود. انا بستخدم SIMV مود لما البيشنت ده يكون محتاج partial ventilatory support، يعني محتاج دعم بسيط. هو البيشنت يعني مش حالته مش وحشة خالص يعني، لا، هو البيشنت حالته كويسة الى حد ما، بيقدر ان هو يشارك بسبونتينيوس بريس مثلا، بس قليل. يعني ممكن مثلا لو حسبت الريسبيراتوري ريت بتاع البيشنت تلاقيه 5 أو 6 في الدقيقة. خلاص البيشنت ده بيبقى محتاج بارشيال فنتيلاتوري سبورت، احطه على SIMV مود. بص، طول ما البيشنت يقدر ان هو يشارك بسايكلز حتى لو قليلة، ببدأ ان انا احطه على SIMV مود، تمام. اللي سمع فيديو AC مود هيفهم الجزئية اللي انا هقولها دلوقتي. فاكر لما احنا قلنا ان في عيوب AC مود ان البيشنت هو اللي بيكون متحكم في الريسبيراتوري ريت، تمام. فممكن البيشنت يدخل معايا في هايبر فنتيليشن وريسك للريسبيراتوري الكالوزس، ان البيشنت عمال ياخد كل شويه يعمل انيشيشن، كل شويه يعمل انيشيشن، فتلاقي الريسبيراتوري ريت بتاعه اعلى، تمام. احنا قلنا طالما البيشنت بيعمل كل شويه انيشيشن، ده معناه ان البيشنت الحاله بتاعته بتتحسن خلاص. احنا قلنا لو في تحسن ممكن انقله ال SIMV مود، الا بقى لو الزيادة في الريسبيراتوري ريت ده ممكن يكون سببها مشكلة مثلا زي الفيفر او البين او الانكزايتي، قلنا نعالج المشكلة دي، تمام. او قلنا ممكن الدكتور يدي سيديشن. طب مشكلة ان الرابيد بريسنج، ان البيشنت عمال كل شوية ياخد نفس في الاي سي مود، كل شويه يعمل انيشيشن. طب يعمل انيشيشن الفنت يدي النفس، يعمل انيشيشن الفنت يدي النفس، مفيش وقت اصلا للاكسبيريشن، تمام. فيبدا ان هنا يحصل اير ترابنج. فانا والله لو لقيت البيشنت اللي على اي سي مود عنده رابيد بريسنج، بنقله ل SIMV مود علشان ما يحصلهوش اير ترابنج، الهواء يتحبس في الالفولاي، تمام. ودي مشكلة، تمام كده يا شباب. بقى بالراحة نفهم مع بعض. بقى الانديكيشنز، ايه الحالات اللي انا ممكن استخدم معاها ال SIMV مود. والله الحالات اللي بتكون محتاجة partial ventilator support وتقدر انها تشارك بسايكلز، احطها على ال SIMV مود. لو في حالات على ال ECV مود وعندها رابيد بريسنج، عمالة كل شوية تاخد نفس، كل شوية تاخد نفس في نفس، مفيش وقت اصلا الاكسبيريشن، فعرضة ان يحصل لها اير ترابنج، فبحطها على ال SIMV مود. وحابة اقولك ان ال SIMV مود ده احنا بنستخدمه كمود للويننج، لان انا زي ما قلت لك ان البيشنت
حالته كويسة الى حد ما، تمام، لان بيقدر ان هو يشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري. ساعات اصلا انا لما بشوف حالة البيشنت متحسنة على ال SIMV مود، يعني مثلا ببقى مظبطة مثلا ان الفنت يدي البيشنت مثلا 5 مانداتوري بريس وهو بيشارك بسايكلز كاملة، واروح الاقي الريسبيراتوري ريت بتاع البيشنت 20، جا البيشنت شارك بكام؟ ب15 سبونتينيوس بريس. ممكن في دكاترة بتفصله على طول من على ال SIMV مود، وفي دكاترة بقولك ايه، انا هنقله السباب كحاجة روتينية 5 دقايق على السباب ويفصل ويعمل ويننج للحالة دي على طول، تمام. دلوقتي هنتكلم عن مزايا ال SIMV مود وعيوبه. مزايا ال SIMV مود ان هو بيسمح للبيشنت ان هو يشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري زي ما احنا قلنا، وطبعا اهم ميزة فيه زي ما احنا قلنا ان فيه سينكرونايزيشن، ان مش بيحصل تضارب بين الاكسبيريشن والمانداتوري بريس. وطبعا بيساعد في تدريب عضلات التنفس، عضلة الديافراجم. زي ما احنا قلنا ان البيشنت اللي محطوط على ال ECV مود، البيشنت يدوبك بيعمل initiation، ولو ما عملش initiation الفنت هو اللي بيروح يدي النفس. وساعات اصلا الدكاترة بيدوا sedation للحالات اللي موجودة على ال ECV مود. لا، انا هنا في ال SIMV البيشنت بيشارك بسايكلز كاملة، بياخد spontaneous breath، فهنا بيدرب عضلات التنفس بتاعته، تمام، بيستخدمها، مش هيحصل لها اتروفي من قلة الاستخدام. وزي ما احنا قلنا ان ال SIMV مناسب لمرحلة الويننج، تمام. وطبعا بيقلل زي ما احنا قلنا بيقلل الاير ترابنج. ليه؟ لان البيشنت بيشارك بسبونتينيوس بريس، ف ليه القدرة ان هو يبدأ ان هو يفضي الالفيلاي من الاير المحبوس فيها، تمام. بالراحة نفهم كده مع بعض مش نحفظ، تمام. طب عيوب ال SIMV مود: increase the work of breathing. طبعا ليه؟ لان البيشنت بيشارك بسايكلز بين المانداتوري، فالبيشنت بيشتغل اهو، تمام. عيوبه ان هو بيزود الورك اوف بريسنج. وخاصة كمان ان المشكلة الاكبر ان مثلا لو دكتور مثلا مش بروفيشنال وما حددش المانداتوري بريس اللي الفنت يديها، مثلا لو حدد عدد قليل من المانداتوري بريس، البيشنت كده مش واصل له كفايته من الاكسجين، فهيزود السبونتينيوس بريس بتاعه اكتر، فطبعا ده هيزود من الورك اوف بريسنج. وطبعا عيوبه طبعا ان عرضة البيشنت ده يحصل له ريسبيراتوري ماسل ويكنس لو تن على المود ده فترة طويلة وهو اصلا حالته مش كويسة تماما، يعني تمام. ملحوظة أخيرة سجلها عندك إن ال SIMV مود ده فوليوم سايكل زي ال ACV مود. الدكتور بيكون محدد فوليوم ثابت على الفنت بيديه في كل بريس هو بيديه، تمام. الفوليوم هو اللي ثابت، اما البيب اللي هو البيك انسبيراتوري بريشر، البريشر هو اللي بيتغير، تمام. احنا قلنا ميزة الفوليوم سايكل ان الفنت هيوصل لي الفوليوم اللي انا محدداه لو ايه كده، تمام. بس عيبه ان البيب بيتغير، ولو البريشر ده على ممكن يعمل لنا باروتروما، اصابة لللنج، تمام. ممكن البريشر ده يعلى نتيجة مثلا ان في سكريشنز كتير، فالفنت بيحاول ان هو يتغلب عليها ان هو عن طريق ان هو يزود البريشر علشان يزق الهواء ويدخل كمية الهواء الثابتة اللي انا محدداه، تمام يا شباب. بيجي ال ACV مود وال SIMV مود الاتنين فوليوم سايكل، علشان لما تيجي تسجل في الدوكيومنتيشن بتاعك ما تبقاش غبي وتروح تسجل لي البريشر اللي هو اللي بيتغير وما تسجلش الفوليوم. احنا قلنا الكلام ده
كله في ال ACV مود. تمام كده الحمد لله خلصنا ال SIMV مود. عارفة ان في تفاصيل كتيرة عن ال ACV مود، بس الحمد لله شرحنا كل حاجة بالتفصيل، واتمنى انك تكون فهمت المود ده كويس. مش عايزاك تحفظ كل كلمة بالتفصيل، انا عايزاك تفهم. تمام اهم حاجة عندي انك تعرف يعني ايه SIMV مود. تمام يعني البيشنت بيشارك بسايكلز كاملة بين المانداتوري، تعرف الرسمة بتاعة المود، وتعرف مزايا المود وعيوبه وامتى بنستخدمه. تمام ومتنسوش تدعولي. تمام وشكرا.